في رمضان دائما الناس تسوى لي كان المرأة الحامل كانت قد تصوم ولا تدير، وفي حالتها هي بس قررت عنها تصوم، شنو هو التأثيرات على هذا على صحة الجنين اللي هي قاعدة ما تراعي فيه وعلى صحتها هي وملكهم؟ بهذا الفيديو نحاول نجاوب على التساؤلات ونعطيكم بعض المعلومات حول صحة الجنين وصحة الأم في فترة الحمل. معكم رسالة تغذية مع انتراج البشير، برنامجكم صحتك في رمضان. تأثيرات الصوم على الحامل إلى حد الآن ما هي موثقة. شو نقول؟ مع العلم إلى حد الساعة ما ثبت الربط بين مشاكل تشبه الحامل وعلاقتها مع الصوم، لذلك سابقا تقرر المرأة أنها تصوم يارت تلجأ للطبيب. وفي بعض الحالات المرأة ما يارت قاعد تصوم نهائيًا. كيف تشكي؟ امرأة عندها سكر، أي نوع من السكر، والله امرأة عندها فقر الدم، والله امرأة عندها فقدان الوزن، والله عندها زيادة الوزن بشكل غير كافي، والله عندها عدم ارتياح، عندها تشنيع الأخلاق وجذاف متواصل وألم في الرأس كذلك، والله عندها خطر ولادة مبكرة. في الحالات المرأة ما يارت تصوم نهائيًا. النقطة الثانية عندنا هون هي تعني قاع المرأة أكثر. يارتك تعرفني عن نمو فترة الحمل ما واحدة، هي 9 أشهر مقسمة على 6 فترات، الفترة الأولى، فترة الثانية، فترة الثالثة. وبالنسبة لأهمهم فترة الثالثة، لأن الشيء هون لا هي يكتسب وزنه لديت شهر من وزنه، معنا 2 على 3 من وزنه يكتسبه بهذه الفترة. مع أنك تعرف يعني كنت مع أنك تقبضي طعام متوازن وصحي وكافي، وكافي الشيء من وراك ما يرتقي تصوم. ونقطة أخرى مولي عنا في الفترات الصوم طويل فيها والجو حار، إنه قد يودينا جفاف الجسم ولا عطش، وذاك يودي ياسر مشاكل المرأة والجنين كذلك. وكيف ما قلنا يلا حد سابق يقبل أي قرار يقيس طبيب، وفي حال تأكد الطبيب عنه قد الصوم لا ينسى يهتم تغذيته تغذية سليمة وكافية اللي هو للشيء. وفي حالتك قررتي عنك تصومي والطبيب قاعد ما عندك مشكلة في تصومي، نقطة وترجع الفيديو اللي تكلمنا فيه عن الفطور الصحي وتطبقي كل النصائح، ولا تنسي نصيحة مهمة عن انك تاكلي الرقاجين، مو الرقاج واحد يعني يعطيك تزيد الكمية. وبالنسبة لوجبة السحور نبقوكم تخلصوا الفيديو اللي عندنا عن السحور، وكذلك نبقوك تتجنبي تماما جميع المنبهات اللي هم كافي وتاي، وكذلك حد يكثر من الشراب خصوصا شراب الماء. هذا كان كل شيء عندنا في الفيديو، نتمنى تعودوا تستفادوا منه، لا تنسوا تشاركوا، وشكرا.